خوتي خواتاتي، مرحبا بكم جميعا معنا ومرحبا بكم من جديد وفي فيديو جديد. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. بلا ما نطول عليكم، هذا الفيديو هذا جا بالطلبيه ديالكم، جا بالطلبيه الزملاء ديالنا. المهم بلا ما نطول عليكم ندخلوا للداخل على حسب الصداع لان الشارع وداكشي. ندخلوا للداخل ونكملوا ان شاء الله هذا الفيديو هذا. مرحبا بكم كاملين عندنا في المتجر ديالنا ديال العسل. مرحبا بكم كاملين، ندخلوا للداخل. السلام عليكم، مرحبا بكم من جديد. كنتمنى كلشي يكون بخير وعلى خير. كما قلت لكم في الاول اننا هذا الفيديو جا من الطلبيه ديالكم اللي بزاف منكم وبزاف من الزبناء ديالنا ما كانش في خبرهم باننا كنديروا العسل، كنديروا املو، كنديروا زيت ارغان، زيت كوسميتيك، اي انواع الزيوت. كذلك بالنسبه لهذا المشروع هذا معروفين به من قبل من شحال هذه، غير ما كنبارطاجيوش معكم. داكشي علاش، ولكن كنا درنا واحد اللايف واحد الليله وكنا ذكرنا باننا كنديروا العسل. بزاف تواصلوا معايا في الواتساب وقالوا لي علاش ما دير لنا فيديو، علاش ما دير لنا فيديو. بزاف قالوها لي وقلت علاش لا، ما كاين باس نبارطاجيو معكم ان شاء الله ونوريكم انواع العسل اللي عندنا، وكذلك ارغان، وكذلك جميع انواع الزيوت. وان شاء الله غنوريكم داكشي بلي ديتاي كما شفتوا في هذه اللقطات هذه. المهم بلا ما نطول عليكم ندخلوا ديريكت في هذه المسائل هذه، وكنتمنى ينال الاعجاب ديالكم وما تنساوناش بلي لايك وشي كومونتير زوين. وبالنسبه لهذه المسائل هذه قبل ما نبدا، بان التوصيل راه كنديروه لجميع المدن، جميع المدن داخل المغرب وخارج المغرب ان شاء الله. تواصلوا معنا في الواتساب، مرحبا بكم. بالنسبه لهذا المشروع هذا كما قلت لكم، هذا المشروع هذا معروفين به حنا كعائله متجر وقرامي. اللي بغى يتواصل معنا مرحبا، اللي بغى يتواصل مع المحل بالضبط راه معروف المحلات ديالنا في سوق الحد، سوق الاحد راه غني عن التعريف في مدينه اكيد. بالنسبه للمحل ديالنا حنا متجر وقرامي كاين بحي الفرح اكادير، بحي الفرح ببن سرقاو، الشارع اللي فيه السويق حدا مسجد الرحمن. هذاك هو المحل ديالنا، متجر وقرامي الاواني المنزليه والمسائل الاخرى. وكذلك هذا المحل هذا كنحطوا فيه ستوك بحال هكا، وكنخدموا مع الكليان بحال هكا في ليفريزون والمسائل. الناس اللي قراب عندنا في اكادير والنواحي
ماشي مشكل، بيجوا عندنا مرحبا بك. تمشوا عند الاخ ديالي اللي مكلف بالمسائل في سوق الحد، مرحبا كذلك، ما عندكم حتى المشكل. بلا ما نطول عليكم، ندخلوا ديريكت ان شاء الله، وغنبدا لكم من هذه الواجهه اللي دايرين فيها الزيوت، جميع انواع الزيوت، من بينها الزيوت الطبيعيه، زيت العود، زيت اركان، زيت اركان التجميل، كذلك هاد الزيوت هذه تاع التجميل، كاين زيت الكوك، زيت جميع انواع الزيوت اللي كنديروا. نبدا لكم من زيت اركان. بالنسبه للسوس كما كتعرفوا جميعا ان السوس معروفه وغنيه عن التعريف بزيت اركان. زيت اركان حاجه مزيانه. بالنسبه لهذا المنتوج، هذا المنتوج راه ما كنشروش، ماشي كنشروه. بالنسبه للاركان، بالنسبه للاملو، بالنسبه لهاد المسائل هذه كامله، زيت اركان تاع التجميل كذلك راه ما كنشروش هاد المسائل. هادشي كنصاوبوه حنا، حنا بالضبط اللي كنصاوبوه جوده مناحي السوس. المهم بالنسبه للمنتوج، منتوج جوده مناحي السوس هي اللي كتخدم هذا المنتوج هذا. وجوده مناحي السوس هي المحل ديالنا ان شاء الله باذن الله، هو اللي كيخدم هذه المسائل. بالنسبه للاركان، زيت اركان تاع الماكله كيكون احمر، ديال التجميل كيكون صفر بحال هكذا. بالنسبه للفرق بيناتهم، الناس اللي ما عارفينش، الناس اللي بعاد، الناس ديال اللي ما عندهمش خبره على هذه المسائل هذه، بالنسبه للاركان ديال التجميل ما كنقليوش الزنين ديالو، يعني كنسمو حنا الزنين واحد الحبه ما كنقليوهاش، كنطحنوها مباشره وكتعطينا الزيت ديالها. زيت طبيعي جدا، غير كنطحنوه وكيعطينا الزيت ديالو. بالنسبه للاركان ديال الماكله، كما كتعرفوا كتحمر ديك الزنينه باش كتعطينا اركان تاع الماكله، باش ما كيجيش حار، وفي نفس الوقت كيعطي هذا اللون هذا اللي بحال هكذا. زيت العود كذلك راه معروف وغني عن التعريف، الناس ديال الداخل راه عارفينه. المهم بالنسبه للاثمنه ديال هذه المسائل، ما نقدرش نقول لكم الاثمنه بالضبط، لان الاثمنه كتطلع وتهبط. بالنسبه خصوصا الاركان واملو وزيت العود كذلك راه كيطلعوا ويهبطوا في الاثمنه. حاليا انا اللي كنهضر معكم في هذا الوقت هذه وفي هذا الاسبوع هذا، اركان وصل ل 200 درهم دابا. حاجه مزيانه، الكاليتي، الجوده اللي كنخدموه حنا بصفتنا متجر رواق رامي، وكذلك متجر جوده مناحي السوس، راه معروفين في سوق الحد. راه اي واحد سولو على جوده مناحي السوس في جميع المغرب راه معروفين، كنسربيو الشمال جنوب كلشي. بالنسبه للاركان راه كنخدموا كما قلت لكم، عندنا كنديروا لي حاليا درارين الليل 200 درهم، 4000 ريال، 200 درهم حاليا. الله يجزيكم بخير. هذه المساله مهمه جدا، لان الاثمنه راه يقدروا تعطلوا، ما تفرجتوش في هذا الفيديو ولا شي حاجه غنلقاو المشاكل. شوفوا لا دات ديال الفيديو. اركان ديال الاكل راه وصل ل 200 درهم دابا. بالنسبه لهاد المسائل هذه غتقولوا لي شحال كتعطيه في العبارات. بالنسبه للعبارات ما عندكمش المشكل، كاين لترو، كاين سيترو، 5 لترو، كاينه الرابعات بحال هكذا مثلا. ها هي بالنسبه للرابعات كما كتشوفوا معايا، الرابعات بحال هكا. عندنا القريعات الصغار، اللي كيبغي قريعات صغار بحال هكذا كاينين من 20 درهم تقريبا، كاينه 20، كاينه 30. 20 درهم هي هذه، ها هي هاد القريعه هذه اللي بهذا الحجم هذا، ها هو في مدخل 5. المهم بالنسبه لهذه 20 درهم، كاينه 30 درهم، كاينه 40، كاينه داكشي على حسب القياسات اللي بيتو. بالنسبه لهادو غتقولوا لي اشنو الفرق ما بين هادو اللي في هاد لومبالاج هذا وهادو. بالنسبه لهاد الاركان هذا ديال التجميل في هاد لومبالاج هذا ديال جوده مناحي السوس. جوده مناحي السوس، الا قلت لكم جوده مناحي السوس بحال كنقول لكم متجر رواق الرامي، راه ديالنا هذا المحل هذا الحمد لله كلشي بحال. بالنسبه هادو غير جمعيات او تعاونيات اللي كيخدموا هاد المسائل هادي، كيخدموها في هاد لومبالاج ديالهم، حنا كنخدموها في هاد لومبالاج هذا. بالنسبه لهادي حنا اللي كنعمروها، حنا اللي كنديروا لها لي تيكيت ديالها، حنا كلشي. بالنسبه لهاد كما قلت لكم التعاوني، كيختلفوا المنتوجات ديالهم كلها تعاونيه وكيفاش كدير المسائل ديالها. بالنسبه لينا حنا الا بيتو لومبالاج ديال الدجاج كاين، ها هو لومبالاج ديال الدجاج جوده مناحي السوس، ها هو كما كتشوفوا معايا. هادو حتى حنا اللي كنعمروهم كذلك، كنعطيو فيهم لا غارانتي ديالهم ها هما. المهم داكشي اللي بيتو كنديرو معكم. بالنسبه لانواع الزيوت ها هما كما كتشوفوا، انواع الزيوت كاينه زيت الحلبه، زيت لافوكا، زيت الكتان، زيت الصوجا، اللي بيتو في انواع الزيوت حتى هما كنبداو فيهم من 20 درهم، 30، 40، 50 لترو، السيترو اللي بيتو فيهم. بالنسبه لاشنو اخر، زيت العود راه غني عن التعريف. كاين عندنا كذلك خل التفاح، راه معروف الناس تاع الريجيم، الناس ديال المعده والمسائل. بالنسبه لهاد المسائل هادي غادي نحاول نخلي لكم الصور في الانستغرام والفيسبوك، غنحاول ان شاء الله باذن الله.
وكذلك غنحط لكم الاثمنه بالضبط اللي دايرين هذا الاسبوع هذا. عندنا كذلك زيت الكوك بهذا الشكل هذا، خل التفاح، لو شامبوان بحال هكذا. كاينين شامبوان جميع انواع الشامبوان ديال الصبار، ديال الارغان، ديال ارغان، ديال كل حاجه وديالاش. هنا كما كتشوفوا معايا هادو ليتروات ديال انواع الزيوت، الليتروات اللي كيبغي يعاود فيهم البيع بحال هكذا ولا شي حاجه كنحسبوا ليه ثمن مناسب باش يعاود يبيع. وبالنسبه بالمناسبه ذكرت هذا الموضوع هذا، انه حنا راه كنديروا اثمنه تاع الجمله وكنديروا اثمنه التسقيط. ما عندكمش مشكل، اللي بغى تعاود البيع ولا اللي بغى يعاود البيع راه ماشي مشكل. وفين ما كان في المغرب راه نصيفطوا ليه المسائل حتى عنده. وبالنسبه للمسائل الاخرى لي ديتاي ديال هذا الشيء تواصل معنا في الواتساب. الواتساب غتلقاو الفوق اللي هو 0639 51 21، ومرحبا بالجميع. بالنسبه هنا الكريمات ديال ارغان، لي ماسك والمسائل الاخرى. هنا كذلك لي ماسك، جميع انواع لي ماسك. كاينين لي ماسك ديال الخزامه، كاينين وكاين الصابون ديال الخزامه. هذا الصابون هذا الصابون الخزامه. كاين الصابون ارغان، كاين الصابون الصبار، بزاف الموديلات. ندوروا لهاد الجهه الاخرى هذه، نحاول ندوروا لهاد الجهه هذه باش نوريكم حتى هاد الفاصل هذا الفاصل اللي جمعنا فيه هاد الكريمات هادو. جمعنا فيه الكوماجات كما كتشوفوا معايا هنا. هادو كوماجات ديال الحلزون راه غني عن التعريف. كاين الماسك ديال هذا ديال يا ربي ديال عاد ولاش ترجم، هذا ديال الفخر. كاين بزاف لي ماسك هنا، لي كريمات، شي كريمات زويونين ديال الحلزون والمسائل. هاد المسائل كنديروها. فيتامين سي حتى هو كاين فيه ماسك، كاين فيه فودنتان، كاين فيه بزاف المسائل. عندنا كذلك هاد المسائل ديال الصبار، لي كريم الصبار واعرين. بالنسبه لهاد لي كريم ديال الصبار واعر اولويفيرا يا رب، اولويفيرا حاجه زويونه، حاجه رائعه. كاين الصابونه، كاين لي ماسك هنا، كاين الكوماجات هادو. هذا زيت الكوك كذلك اللي كيتباع في هذا اللومبالاج هكذا، هذا راه حتى هو ديالنا. وهذا كذلك لومبالاج اخر حتى هو. ايوا وكاين عندنا كذلك بحال هاد المسائل ديال العسل. عندنا بالنسبه للعسل والمسائل الاخرى غادي نبارطاجي معكم حتى نسالي هاد المسائل هنا وديك الساعه نجيو ليها. عندنا كذلك انواع المورد، الناس اللي كتبغي المورد للوجه والمسائل العينين والمسائل الاخرى. كاين تاع الدجاج هذا واعر، هذا شي حاجه زويونه تاع رشاشه، هذا زويون المقطر، هذا المورد المقطر شي حاجه زوينه. لي فازلين، انواع جميع انواع لي فازلين. هنا عاوتاني كذلك تاع اولويفيرا. ايوا عندنا بالنسبه لهاد المسائل هذه، لهاد المسائل هذه كما قلت لكم الناس اللي عندهم مشكل في المناعه راه غنيه عن تعريف هذا الشيء هذا. عندنا طلع الناخل كما كتعرفوا، وغذاء ملكه النحل وبريبوليس. وهاد المسائل هذه راه كاينين بزاف الماركات في هذا الشيء هذا. هادشي معروف، كيبغوا المناعه كيخلطوه مع العسل، كل واحد ومع اش كيخدموا. شي حاجه شي فوائد فيه خطيره، شي حاجه زويونه رائعه. بالنسبه للفوائد هاد المسائل راه كما قلت لكم غنحاول نبارطاجيها معكم. اللي بغى يعرف الفوائد ولا شي حاجه يتواصل معنا ان شاء الله باذن الله. المهم بالنسبه لهاد المسائل حتى هما راه كاينين. اشنو عندنا حبوب اللقاح كما كتشوفوا معنا. حبوب اللقاح كذلك اللي دايرين 30 درهم ب 100 غرام بحال هكا في هذا لومبالاج هذا. راه لومبالاج كما قلت لكم عاوتاني ديال الدجاج هكذا. حبوب اللقاح حتى هو معروف، والفوائد ديالو ها هي، الخصائص ديالو، الفوائد ديالو كذلك، مكونات، المسائل. سمحوا لي ما بغيتش الفيديو يجي طويل، داكشي علاش كنحاول نسردي باش ما يجيكمش الفيديو طويل. بالنسبه لهنا هاد الجهه هادي درنا فيها هاد المسائل ديال الزريعات، يعني زريعه الجنجلان، الكتان، زريعه الكتان. كاين العلك، الناس الصحراء اللي يعرفوا بحق هذا العلك هذا، العلك ديال اتاي، الناس اللي كتبغي العلك تاع اتاي زويون، شي حاجه واعره. عندنا الحبه السوداء، عندنا الزنجلان. بالنسبه لهادو كنديروا فيهم هاد لومبالاجات هكذا، كل وحده الا كتبغي بحال هكا. وبالنسبه لهادشي راه هو الناس كنديروا الزيوت كذلك. المهم عندنا المهم الخليع حتى هو راه كنديروه، هو كما كتشوفوا معايا. وعندنا هنايا هاد الزعفران الحر حتى هو كما كتشوفوا. الزعفران الحر حنا اللي كنعمروا هاد المسائل هادي. لومبالاج ديالنا جوده مناخيل السوس، ها هي كما كتشوفوا جوده مناخيل السوس. الزعفران حاجه زوينه، حاجه مزيانه كما كتشوفوا. شفتوا غالبا غتكونوا شفتوا في الفيديو في اللقطات في الاول هاد المسائل هادي. هاد المسائل هي ديال الفاكهه، كنديروا جميع انواع الفاكهه، كنديروا هاد المسائل بحال هكذا.
الحلويات، الفيستاج، المهم كلشي لاكاجو، المسائل بحال هكا. المهم ندوزو المساله ديال املو. غندوزو المساله املو اللي بزاف اللي ما كيعرفوش الناس البعاد، اما الناس ديال اكادير وسوس والنواحي راه كيعرفوه. املو باللوز واركان والعسل. املو باللوز واركان والعسل حاجه اللي زويونه، حاجه اللي رائعه. بالنسبه لهاد املو راه ما كنشروش، هاد المسائل كلشي كنصوبوه هنايا، كلشي املو كنصوبوه هنايا، كلشي كنقادوه هنا. كنطحنوا اللوز كما كتشوفوا معايا، كنطحنوا اللوز و كنزيدوا ليه اركان وكنزيدوا ليه العسل. كنزيدوا ليه عسل الليمون، ماشي العسل العاديه، كنزيدوا ليه عسل الليمون. هيا نوريه لكم عسل الليمون اللي كنزيدوه، ها هو عسل الليمون هو اللي كنزيدوه. وكيعطينا هاد المسائل هادي بحال هكا. هذا هو اللي كيعطينا بحال هكذا. هذا كنسموه حنا باملو. املو اللوز اركان والعسل. كاين فيه ديال الكاوكاو، راه باين، راه كاين الفرق ما بين الكاوكاو واللوز. بالنسبه للكاوكاو راه كتخدم هو بالزيت العاديه وكتخدم بالعسل. هذا لا، هذا كتخدم باركان والعسل واللوز. شي حاجه زويونه رائعه، بنين بزاف. هذا ما كيعرفوا غير اللي ضيقوا، داكشي علاش ما كرهنا عندكم تذوقوا. المهم بالنسبه للثمن ديالو حاليا واصل ل 130 درهم. راه كما قلت لكم الاثمنه راه كطلع وتهبط، ما نقدروش نحكموا عليها مع الديبار. بالنسبه للعسل، اللي بزاف اللي كيسقسيوني عليه، بالنسبه للعسل اللي كيسقسيوني عليه هو هذا. كاينين جميع انواع العسل اللي بغيتو، اللي طاح على بالكم راه كاين. بالنسبه للعسل كاين عندنا العسل الاعشاب، كاين الخروب، كاين الدغموس، كاين الكاليبتوس، كاين كذلك الصدر، يعني ديال الصدر، كاين بزاف كلشي كاين الزعتر. وبالنسبه للانواع تاع العسل كما كتعرفوا فيهم بزاف الانواع، على اساس ان كاين اللي كيتكال، كاين اللي كيبغوه الناس للدواء، كاين اللي كيبغوه الماكله، كل واحد ولاش كيبغي. نبدا لكم من اش غنبدا لكم من الزعتر هو الطوب ديالهم. بالنسبه للعسل ديال الزعتر هو احسن عسل حاليا كاين، حاجه واعره. بالنسبه للعسل راه شي حاجه نقيه ان شاء الله باذن الله. وبالنسبه لهاد المسائل راه بزاف اللي يقول لي واش حاجه مزيانه واش كذا. بالنسبه لهاد المسائل راه كنبيعوه بالثقه، غير الثقه باش كنبيعوا هاد المسائل. وبالنسبه لهاد الشغل هذا، بالنسبه لانواع العسل كلشي كنشروهم عند الناس ثقه، الناس اللي كنثيقوا فيهم، ماشي اي واحد كتشري عنده العسل. كنشرو عند الناس اللي ثقه وكيشريو عندنا الناس بالثقه ان شاء الله باذن الله. كما قلت لكم عسل الزعتر راه 300 درهم لاش واصل دابا، 300 درهم، حاجه مزيانه، كاليتي الجوده المليح. كاين عندنا كذلك عسل الشوك، ها هو. بالنسبه للومبالاج، شحال من واحد يقول لنا مال هذا اللومبالاج بهكذا وهذا هكذا. بالنسبه حنا على اساس اننا كنصيفطوا المدن البعاد وداك الشيء، كنصيفطوا بزاف. هذا اللومبالاج هذا على وداش، هذا بلاستيك ما كيطرى ليه والو. هذا الا صيفطناه ما كيطرى ليه والو، كنزيروه مزيان داكشي وكنصيفطوه ما كيطرى ليه والو. بالنسبه للناس اللي كيبغوا لومبالاج بهذا الشكل هذا ولا غارانتي والمسائل، راه كاينين جوده مناحيسوس كما كتشوفوا معنا. هي المتجر ديالنا، العبار ديالو هو كيلو المسائل. المهم حنا اللي كنعمروا هادو. الا بغيتي هادي لومبالاج ديال الدجاج، كاين لومبالاج الدجاج. غير بالنسبه حنا ما قلت لكم بالنسبه للمدن البعاد كنديروا هذا اللومبالاج هذا ديال البلاستيك بحال هكذا، داكشي علاش. المهم بالنسبه نكملوا باش ما نعطلوش عليكم. كاين عندنا كما قلت لكم عسل الاعشاب. بالنسبه للزعتر، الزعتر ديال الدواء. بالنسبه للزعتر، الزعتر ديال الدواء، حاجه مزيانه ديال الحنجره، ديال الحساسيه، ديال كلشي. هاد المسائل هادي عندنا كذلك الدغموس، حتى هو حار، حتى هو كيكون ديال الدواء، ديال الدغموس. عندنا كذلك ندوزو لهنا الاعشاب ديال ماكله ودواء، بمعنى انه كتاكله والدواء ماشي مشكل. عندنا كذلك الاعشاب تاع الكيلو، هو عندنا اليازير بحال هكذا. وبالنسبه لهاد المسائل كامله راه فيها كيلو وفيها نص كيلو، فيها الكيلو وفيها نص كيلو وفيها الرابعه. حتى هما الناس اللي كتبغيها للدواء كاينين الرابعه، كنديروا الرابعه. هنا كاين الخروب، كاين الخروب، كاين الاعشاب اللي وصل 180 درهم. بالنسبه للاعشاب، الخروب والاعشاب راه بحال تقريبا، ما كاينش الفرق. عندك الخروب 180 حتى هو شي حاجه زوينه. وكاين تاع الربيع، كاين بزاف تاع المسائل. شنو اخر؟ كاين تاع الصدر 200 درهم، ماكله ودواء حتى هو زوين، حاجه زوينه نقيه.
ديالكم عسل الليمون هو الرخيص فيهم، هو اللي فيه ثمن مناسب وديال الماكله. هذا ديال الكوزينه. بالنسبه لعسل الليمون كيدو عندنا الناس على حسب المسمان، على حسب البغيريرات، المسائل بحال هكا، يعني شي حاجه ديال الكوزينه ديال ديما. هاد المسائل الاخرى كما قلت لكم ماكله ودواء. بالنسبه لعسل الدغموس هو الوحيد اللي حار فيهم، هو الوحيد اللي ما يخدمش لك الماكله، يخدم لك غير الدواء. بالنسبه للصدر، بالنسبه للحساسيه وداكشي. عندنا الرابعات هما هادو، هذا هو الحجم ديال الرابعات. هادو كنديروا الرابعات كنديروا فيهم هاد الكاليبتوس، كنديروا فيهم الدغموس المسائل. بالنسبه لهذا راه الكاليبتوس عسل الكاليبتوس راه واعر، ماكله ودواء حتى هو. عسل الكاليبتوس فن حتى هو، ماكله ودواء زوين رائع. كما كتشوفوا معنا الرابعات هما هادو. اللي كاين عندنا داك الماركه هو نوريها لكم، بقاو معايا. كاين هاد الماركه هذا ديال الشهده بحال هكذا، اللي كتكون فيه الشهده ديال الدار حتى هو ديال الماكله، بحال تاع الليمون. مزيان عادي قادر الغرض، شي حاجه زوينه ونقي، شي حاجه رائعه. كما كتشوفوا فيه الكيلو، فيه نص كيلو، جوج عبارات اللي فيهم ها هما، نحاول نبارطاجيهم معكم. فيهم الكيلو وفيهم نص كيلو، جوج يا ربي جوج قياسات اللي فيهم. كذا ندوزو لهاد المسائل هادي مخلطه هنا الصراحه من بينها. هاد المسائل هادي راه حنا اللي كنخدموها عاوتاني. هاد المسائل كلشي حنا اللي كنخدموه، حنا اللي كنديروا ليه لومبالاج ديالنا هذا، لومبالاج والتيكيت وكلشي. هنا كنديروا الدشيشه، هنا كنديروا البلبوله كنديروا الذره. وجوده مناحيسوس ديما كنركز لكم على اللوغو، على الاسم ديال المتجر، لانه راه هذا هو كلشي. راه كنبيعوا لكم حنا داكشي الثقه، راه المحل ماشي زعما كنبارطاجيو معكم شي حاجه غير في الزنقه ولا شي حاجه. بالنسبه لجوده مناحيسوس هي متجر رواق الرامي، راه بحال كلشي ديالنا الحمد لله. بالنسبه للهربل تاع الشعير حتى هو كاين. بالنسبه لهادشي راه كلشي فيه نص كيلوات، 200 كيلو 200 كيلو اللي بيتي. كاينين الخرطال، الناس ديال الحراير، راه رمضان على الابواب. كاين الخرطال غليظ، كاين الرقيق، هربر القمح ها هو. قرب كاع باش يكون واضح عندهم في الصوره. هربر تاع القمح. كاين كذلك ديال الذره ها هو، ها ديال الذره، هربل تاع الذره. كاين اشنو كنديروا اخر، كنديروا هاد المسائل هذا ديال الكسكس. هاد الكسكسو بالنسبه لهاد الكسكسو هادشي هادو كيخدموا التعاونيات اللي كيخدموا معنا في هاد المسائل هادي. كاين كسكسو الشعير، كاين هاد كسكسو الذره، كاين بزاف طلع لي مارك. بركوكش القمح، الناس اللي عزيزهم هاد المسائل الطبيعيه راه كاينه. عندنا كذلك بركوكش بالشعير ها هو، وريتو لكم سمبليه. عندنا كذلك بركوكش بالقمح ها هو كما كتشوفوا، وهادشي فيه الرقيق والغليظ. وعندنا كذلك الحريره البلديه بحال هكذا. الشعير الخماسي، كسكسو الخماسي حتى هو كاين. عندنا كذلك هذا كسكسو الخماسي اللي بهذا الشكل هكذا حتى هو. كما قلت لكم هادشي راه الفرق غير في التعاونيات، هذا حتى هو كذلك. ايوا وكاين عندنا الكوفيه راه بزاف اللي كيعرفوها، الكوفيه راه زوينه. وعندنا هاد المسائل هادي ديال السوجا، النباق، الخر، ايلان. ها السوجا هي كاينه السوجا. بالنسبه لهاد لومبالاج راه حنا اللي كنصاوبوا عاوتاني هادشي، حنا اللي كما قلت لكم السوجا هي. كاين النباق، كاين الخروب، كاين ايلان، كاينه الزميطه. بالنسبه لهاد المسائل راه حنا اللي كنعمروهم، حنا اللي كنديروا هاد لومبالاج، وحنا اللي كنوجدوهم بحال هكذا. بالنسبه لهاد ايلان مثلا راه حنا اللي كنجيبوه، كنحمروا ايلان وكنطحنوه. حيت كنطحنوه كنعمروا لومبالاج بحال هاد الشكل، اللي الحجم ديالو هو 500 غرام اللي فيه نص كيلو اللي فيه، اللي كنديروا فيهم نص كيلو. وكنديروا ليه ليتيكيت ديالنا هذا جوده مناحيسوس كذلك، والزميطه كذلك. كلشي هادو كيتخدموا خدمه وحده باش كيتخدم هادشي هذا. بالنسبه للفاكهه، دوزتها معكم. بالنسبه للفاكهه هي كما قلت لكم راه دوزناها فيها جميع الموديلات. بالنسبه للصابون ديال الاركان وهاد المسائل راه كذلك بارطاجيناه معكم. اشنو نسينا؟ ياك ما نسينا شي حاجه. وعندنا مسائل اخرى اللي ديما كندخلوا الجديد فيها. كاين كذلك ماء الزمزم حتى هو كنديروه، ماء الزمزم. عندنا انواع البخور، عندنا
بزاف ما يتشاف ان شاء الله باذن الله. بلا ما نطول عليكم في هذا الفيديو هذا، كنتمنى ينال الاعجاب ديالكم، وكنتمنى كذلك ما يكونش طويل عليكم، يكون خفاف ظرف عليكم. وهذا الفيديو هذا كما قلت لكم في الاول راه جا من الطلبيه ديالكم اللي بزاف طلبونا، وان شاء الله باذن الله كما قلت لكم في الاول اللي بغى يتواصل معنا مرحبا، راه 069 21 50. فيديو تجو المحل ان شاء الله اللي في سوق الاحد في باب 5 مرحبا. كذلك جو عندنا مرحبا بكم، تشوفوا كلشي بعينكم، كنخدموا كلشي تمايا. المهم تهلاو في راسكم والى الملتقى، وان شاء الله كونوا في الموعد وتهلاو في راسكم حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.